نبهت كيفاش نقاز ما فماش، et surtout علي معلول ما فماش، سامحني. انا معاك على الاخر. لازم واحد كيف يمكن يعمل تونس كاملة معاك. مش المدرب وزوز مساعدين ورئيس جامعه، اما في عشاء وشاربين ولا حاجه، يعني باش واحد يعني يخرج من علي معلول. علي فما مباريات اللي شفتهم، يعني الكرة تبدا جاية من اليمين، station في الوسط، بعد يصير glissement على اليسار، فما بلاصة فارغة تعيط، يعني واحد اللي يبدا يعني ماخو عليها تغمض عينيك تلقى عليه معلول. وانت تو في الكورة نتاع توا انت الاطراف يزيدك la supériorité numérique، تجي انت الواحد boxeur يضرب مليح باليسار تقول له كتفها هذه يضرب لي باليمين، حكاية فارغة، حكاية فارغة. انا هوني المسؤولية، هوني المسؤولية نتاع ال staff technique، est-ce que عنده خذا وقته وخذا راحته المدرب باش قرر باش ما يكونش علي معلول موجود، باش النقاز موجود. سامحني، واحد يلعب في الاهلي من احسن الجمعيات في افريقيا، الاخر يلعب في الزمالك كيف كيف، هز كاس كاف كيف كيف، يعني يلعبوا في le niveau. انا نبت انا الناس تلعب، فما شكون يلعب في السعودية في équipe تلعب على التيح و titulaire في l'équipe nationale، تنجمش تلعب الحقيقة بطولة السعودية وبطولة قطر مع احترامي للناس الكل، تنجمش تجري بها مع ناس تمشي 300 في الساعة.